بس وقفوا الله يرضى عليكم، لازم تساووها. سعد لي مساكم. اليوم جايب لكم أكلة خاصة لأعياد الميلاد. تفضلوا معي لفرجيكم الأكلة الطيبة. فليفلة خضراء، فليفلة حمراء، فليفلة صفراء، زيتون مقطع أخضر أو أسود إن وجد حسب الطلب، درة، فطر، ربع ليمونة، بدنا هون شوية زعتر بري، ملح وفلفل وزيت دوار الشمس ومعكرونة، وبدنا شطة وكاتشب ومايونيز، وبدنا نقرة خل أبيض أو تفاح، وما بننسى لبن الزبادي. خليكم معنا وشوفوا طريقة التحضير. وهيك قطعنا الفليفلة مربعات صغيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. بنحط الزيت مشان ما تلزق المعكرونة ببعضها، بنحط قدر معلقة كبيرة ملح، وهلا بننزل بالمعكرونة. أنا طبعا مثل ما قلت لكم أنا عم حرك بإيد واحدة بسبب عامل جراحة بإيدي الثانية، أنا فما عم بحسن حرك فيها والله. وهلا هيك بعد ما خلصنا تحريك، شايفين هذا اللون الحلو؟ شايفين هالقوام هذا؟ هيك لازم تطلع. شايفين؟ هلا بنجيب المعكرونة، بنبرد المعكرونة وبنكمل. وهلا بعد ما استوت المعكرونة يا شباب، أهم شيء بنطالعها بنحطها بالمصفاية وبنفتح عليها فورا المي الباردة نحن مشان نوقف عملية الاستواء تبعها. شوفوا هالمنظر ما أحلاه. هلا بنخليها لتبرد كتير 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 منيح، بعدين بنخلطها مع الصلصة تبعها تبع الخضار، وبعد ما بنخلطها بنحطها بهالبراد تقريبا نص ساعة، وكلوا بعدين وصحة وهنا. هلا بدنا نخلط يا شباب، بنحط المعكرونة وبنحط التتبيلة السحرية مثل الغاز السحري اللي عندي، ما عم فرجيكم اياه. شايفين هالمنظر ما احلى؟ انا هلا عم بشتغل معكم بايد وحدة. هلا بنخلط. الله على هالمنظر، لسه الطعمة على احلى. شايفين؟ لا انخبصت ولا انعجنت. شايفين ما احلاها؟ هلا بنسكبها وبنخليها بالبراد نص ساعة ساعة، معلش بتصير اطيب، كل ما بردت كل ما طابت. وان شاء الله عوافي. وهلا هيك يا رفقاتي استوى الرزق، بسم الله. عراضة، دبكة، حفلة، دعمونا كالعادة، مشان نذكركم يعني عم تنسوا لأنه سلامات.